فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، قدم الفلاسفة والمتكلمون دليلا على وجود الله سبحانه وتعالى، إلا أن هناك من عارضهم وقال بأن الكون هو وليد الصدفة. نبدأ بدليل الفلاسفة، ما هو دليلهم على وجود الله سبحانه وتعالى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. هذا مجال واسع جدا وميدان صراع في الاستدلال وتحقيق الحق وتزييف الزائف من أمور كثيرة جدا، لكن لا نشغل به المشاهد الكريم، فقط نشير إلى العموميات في هذا. الفلاسفة لهم طريق في الاستدلال على وجود الله، يسمى استدلال الفلاسفة أو طريق الفلاسفة في الاستدلال على وجود الله. المتكلمين أيضا لهم طريق مختلف، لكن في النهاية يجتمع الاثنين. في الهدف والغاية يلتقي كل من طريق القرآن الكريم، طريق الفلاسفة، طريق المتكلمين. لكن طريق الفلاسفة المتكلمين ده نشأ لمواجهة الفلسفات والثقافات التي كانت موجودة في ذلك الوقت وتتحدى الإسلام وتتحدى الدين الإسلامي. حضرتك تعرف أن الإسلام فتح على ثقافات الفرس، وفتح على حتى ثقافات الروم، ثقافات الهند حين انتقل في المغرب وإلى أوروبا في الأندلس. فكان لابد من التصدي للمعترضين بأساليب من جنس الأساليب التي يستخدمها علماؤهم وكبراءهم هنا كان لابد، وإلا كان سيظل الفتح الإسلامي عند حدود الناحية العسكرية والناحية الإدارية، وبينما سيكون فقيرا في زاده الثقافي الفلسفي العلمي أمام الثقافات الأخرى. نعود لمدرسة الفلاسفة ومدرسة المتكلمين، ونذكر بأن المتكلمين، علماء المتكلمين أو علماء الكلام، هم علماء التوحيد، هم علماء العقيدة، التوحيد، نعم، الذين يستندون الأدلة النقلية، نعم، ولهم مدرسة معروفة تبدأ بالإمام أبو الحسن الأشعري. المذهب الأشعري مذهب كلامي، ليس مذهبا فلسفيا. هو المذهب المعتمد هنا، هو مذهب الأمة، مذهب الأمة، والتي أجمعت عليه ورضيته منهجا لها في الاعتقاد منذ القرن الرابع وحتى الآن. طبعا رغم ما يتعرض له هذا المذهب الآن من تشويه، لكن حقيقة هو المذهب الذي ساد. وحين أقصي أو هذا المذهب من أذهان المثقفين والمفكرين والطلاب والجامعات، وقعنا فيما وقعنا فيه الآن، لأنه المذهب الوحيد الذي يجعل السلام محور التوجيهات الإسلام، سواء في العقيدة أو سواء في الشريعة أو في الأخلاق. السلام ده واضح جدا، هو السلام الاجتماعي والسلام النفسي، السلام مع الإنسان، مع نفسه، مع مجتمعه، مع العالم، مع الحيوان، مع النبات، مع الجماد حقيقة. ولذلك في ظل هذا المذهب، معلش نخرج عن السؤال ولكن هذا مهم. في ظل هذا المذهب احنا الآن لنا 10 قرون هذا المذهب، وهو لم تقع حروب عقدية بين المسلمين. لم تقع حروب عقدية بين المسلمين. لم تسمع أن في جيش سنة ضد سنة، ولا حتى سنة ضد شيعة على المذهب أو على العقيدة. حدثت مواجهات مسلحة كثيرة بسبب الكرسي أو بسبب الحكم، السلطة، لكن ليس بسبب الدين. لكن ليس بسبب الدين. حينما أقصي هذا المذهب في الآونة الأخيرة، قتل المسلمون بعضهم بعضا، هذا يكفر ذاك وذاك يفسق، وقامت القيام. وأنا أرى أنه لا بد من العودة السريعة إلى هذا المذهب ونستلهم روحه مع بقاء المذاهب الأخرى في حجمها الحقيقي الذي كانت فيه على مدى 10 قرون. مشكلة أن الآن يروج لمذهب ويعتم على مذاهب. هذه هي المشكلة التي لم يتنبه لها دعاة المذاهب الجديدة، وهي مذاهب بصورة أو بأخرى تفتح الباب للتطرف وللتشدد الفكري، ثم بعد ذلك للدماء. لعلمك المذهب الأشعري لا يكفر أحدا،
وعنده مبدأ الحديث النبوي الشريف الصحيح في البخاري، يعني من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم الذي له ذمة الله ورسوله فلا تغفروا ذمة الله ورسوله. يعني خلاص لا تغفروا ذمة الله، يعني لا تعتدوا عليه. ده مذهب الأزهر يا مولانا، وهذا هو مذهب الأزهر حتى الآن. نعتبره مذهب كلامي أم فلسفي؟ لا، مذهب كلامي. لا، الإمام الأشعري لا يعد فيلسوفا، بالعكس هو يعني رد على الفلاسفة ورد على المعتزلة، وهو كان من المعتزلة لكن سحب وأعلن أنه هو ما كان فيه ليس صحيحا، وأنه سينظر في ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم وسجله في مذهبه. ولذلك لا نعتبر هذا المذهب مذهب جديد منشأ، بالعكس ده مذهب إحيائي لما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. وفعلا هذا المذهب يعني ساد المسلمين أو ساد الدولة الإسلامية 10 قرون طبعا، حماهم من ما نحن فيه الآن من الفتن. وأيضا لا يقاتل الآخر إلا إذا اعتدى الآخر، لأن في القرآن آيات كثيرة ما دام هذا الآخر لا يخرجك ولا يقاتلك لا تقاتله. عشان كده الأطفال والنساء والعجائز طبعا دمهم يحرم أيضا. دمهم يحرم. الآن يعني شوف المذاهب الحديثة دي لا تتجنب العجائز ولا الأطفال في جيش العدو، إنما تعمد إلى المسلمين الأول وتقتلهم، تقتل أطفالهم، تقتل وتسبي البنات بحجة أن هذه حرب شرعية وأن البنات يصبحون سبايا وملك يمين. كلام طبعا كله نشأ في ظل الابتعاد عن هذه المذاهب الإسلامية الصحيحة. المنكرون المشككون في وجود الله سبحانه وتعالى، كيف رد عليهم علماء الكلام والفلاسفة؟ ردوا عليهم بأدلة في النهاية تعتمد على ما قلته لك، وهو أنه قانون السببية. يعني السببية. العربي القديم الذي قال البعرة تدل على البعير، يعني لا مؤاخذة لو وجد بعرة في الصحراء يدل على أنها هنا كان بعيرا. البعرة الفضلات الناقة، فضلات البعير، فضلات الناقة يعني فتدل على أن هناك كان بعير. هنا ناقة أو جمل مرت من هنا. فكل حاجة لها سبب. ثم قال يعني والقدم تدل على المسير، يعني إذا إذا رأى آثار قدم فقل لابد أن يكون هذا سار شخص منه. هذه الفطرة، هذه الفطرة التي قلناها، وهذه القاعدة الفطرية. المتكلمون خلينا المتكلمون يبدأون بما يسمى دليل الحدوث. دليل الحدوث يعني هذا الكتاب مثلا قبل أن يخرج من المطبعة لم يكن. طبعا لم يكن، كان في عدم. ثم لما خرج من المطبعة حدث، يعني أصبح يتصف بالحدوث، يتصف بالوجود. كل حادث من هذا النوع سواء كان كتاب أو كرسي أو وممكن تكبر دي إنسان، شجر، كون، كل ما لم يكن ثم حدث كان في العدم ثم أصبح موجودا ثم حدث. لا، موجودا دي دخلنا مع الفلاسفة اللي هنقولها إنما أوكي. ثم حدث، لأن الحدوث هو الوجود بعد عدم. لازم نحفظ كذا، لم يكن ثم كان، لم يكن ثم حدث. فعندهم أن اسمه دليل الحدوث. دليل الحدوث ده يقول لك أن الكون حادث، حاجة حصلت. العالم يعني بالضبط احنا نحفظها، العالم حادث. العالم كله ده، العالم اللي هو ما سوى الله سبحانه وتعالى، ما سواه كله كان معدوما ثم حدث. يبقى العالم حادث. القضية دي يعني تصححوها ازاي عشان انا افتكر؟ اقول لك دي قضية حسية. تبص بتشوف ما كانش في شجرة هنا وبعدين طلعت، دي حدث بعد أن لم يكن. تشوف انت ماشي في الشارع وفجأة لقيت الكراكات والبيوت، نشأت فيلا او نشأ بيت او نشأ قصر. ما كانش في عربية خرجت العربية. كل هذه الأمور لم تكن ثم كانت.
يعني لم تكن ثم حدثت. فالمتكلمين بيقولوا يعني دي مش عايزة شرح، أنت انظر حواليك فترى كل شيء هكذا، لم يكن ثم كان ثم حدث. طيب بعد ذلك تيجي القضية الثانية، إذا سلمنا أن فعلا كل ما في العالم ده حادث والعالم كله حادث، القضية الثانية اللي هي دي قضية كل حادث لا بد له من محدث. دي بقى هنقول لهم طيب إيه دليلكم عليها؟ يقولوا لا، عيب لما تسأل، لأن كل حادث لا بد له محدث هي قضية السببية الفطرية الموجودة عندك. فهو المتكلم يقول لك أنا مش محتاج أدلل على المقدمة الثانية. المقدمة الأولى دليلها الحس، أنا بشوف كلها. المقدمة الثانية ما تسألنيش عليها لأنها دي مفطورة في الإنسان، كل حادث لا بد لهم. لم يرى الإنسان حادثا ثم بعد ذلك يسلم أو يستطيع أن يسلم أنه لم يكن له محدث. تضم المقدمتين على بعض تظهر النتيجة، إذن العالم له محدث وهو الله سبحانه وتعالى. 3 خطوات. 3 خطوات، ده هو الدليل. العالم حادث، كل حادث لا بد له محدث، إذن العالم له محدث. من هو المحدث؟ هو الله. وهنا نتوقف، هل المحدث ممكن، يعني ممكن الملحد يقول لي أنا معك فعلا كل شيء حادث في هذا الكون، وفعلا كل حادث أنا مصمم لابد أن يكون محدث، لكن أنا أشغب معك في أن يكون المحدث هو الله أو شيء خارج عن الكون ذاته. وهو الكلام اللي بيعتمد فيه على داروين وعلى أن التوالد ذاتي وانفصال ذاتي وانفصال. أقول لك كانت هناك ذرات ثم تجمعت ثم ده صدفة بقى دي طبعا. بعدين كله ده بس ماشي بالصدف. حتى الذرات اللي بينطلق منها، طيب الذرات دي أنت اللي بتحاول بسرعة تخطفني منها علشان تمشي بيها في الاستدلال. أنا حاوقف في الذرات دي. الذرات دي حكمها إيه؟ وجدت إزاي؟ من أوجدها؟ ما يعني هو ما يحاولش يعني يثبت كثيرا في المقدمة الأولى. يقول لكن أنا أؤمن بأن الذي خلق هذا الذي أحدث هذا الكون المحدث هو الكون نفسه، تطور وكذا إلى آخره. هنا بقى يجي المنطق العقلي، قاعدة التناقض. احنا لازم نحفظ قاعدتين وحفظناهم، قاعدة استحالة اجتماع النقيضين وقاعدة السببية. وأنا قلت في حلقة السابقة أعتقد أن الفكر البشري كله مبني على الاثنين دول. لو سحبت الاثنين دول لا تستطيع أن تتحاور ولا تناظر ولا تستدل ولا تتعرف على شيء لو حصل تداخل في القضيتين دول. يقول لي أنا معك إلى هنا ولكن أختلف معك. أنت وصلت قلت أن الكون حادث له محدث هو الله. لا، أنا هقول معك الكون حادث له محدث هو نفس الكون. طيب سأسلم جدلا بأن هذا الكتاب هو أوجد نفسه، نفس الشيء. طيب إذن هذا الكتاب هتسميه خالق ومخلوق في نفس الآن، ما هو أوجد نفسه. هذه نقيضان لا يجتمعان. نقيضان لا يمكن أن يجتمعان. ليه؟ لأن باعتباره خالق لابد أن يكون أولا متقدما، وباعتباره مخلوق لابد أن يكون معدوما ثم وجد. يعني مدام هو حادث، محدث وحادث، أو موجد وموجود، الاثنين دول ما يجتمعوش أبدا، لأن بالضرورة إذا كان خالقا يجب أن يكون موجودا قبل أن يكون هذا المخلوق موجودا. أنت بتقول عليه كان موجود وكان معدوم في نفس الوقت، لأنه باعتباره موجود معدوم كان معدوما، وباعتباره موجد لابد أن نفترضه كان موجودا، وإلا العدم سيخلق الوجود مستحيل. فإذا لابد من افتراض هذا الصانع أو هذا المحدث، ولا بد أن يكون غير هذا العالم، خارج عن العالم. وده ما استند إليه المتكلمون في إثبات وجود الله سبحانه وتعالى، والرد على من يقول إن الكون أوجد نفسه. أوجد نفسه بالضبط. لأن الفلاسفة يعني الدليل باختصار شديد، العالم حادث، وكل حادث لا بد هنا ضرورة عقلية، مش لا بد اتفاق ولا حكم شرعي، ولا لا بد ده حكم عقلي، مش احتمالية. لا الحكم عقلي. يعني لا بد له من محدث،
إذن العالم له محدث وهو الله سبحانه وتعالى. وقالوا وهو الله عشان يقولوا هذا المحدث لابد أن يكون خارجا عن هذا الذي نتحدث فيه، لأن لو افترضته هو نفسه تلزم تناقضات عجيبة يستحيل تصورها. الفلاسفة تقريبا نفس الشيء، لكن ينطلقوا من شيء معقد شوية. هم يقولون أن أي موجود من الموجودات دي ممكن. إيه ممكن عندهم؟ ممكن الوجود، واجب الوجود. يعني هذا الكتاب كان ممكن ما حدش يألفه وكان ويستمر في العدم. وممكن حد يألف ويكتب ويقدم ويطلع. يبقى إذن هو دائما يسمونه ماهية الممكن في نقطة وسط تحتمل الوجود قبل أن توجد، تحتمل الوجود وتحتمل العدم. طرف الوجود وطرف العدم متساوي بالنسبة له. إذا العقل تصور أنه وجد، فلا بد أن يفترض أن هناك علة خارجية نقلته من العدم أو من أحد المتساويين، من العدم ومن الوجود إلى الوجود، لأن احنا فرضناه في نقطة وسط وهو قابل للوجود بنفس الدرجة التي يقبل بها العدم. وفجأة أنا هنا وجد. العقل يقول لا يمكن أن يكون إلا أن يكون هناك علة فاعلة موجودة خارجة عن هذا الكتاب. ده بيسموه دليل الإمكان فلاسفة، والمتكلمين يسمونه دليل الحدوث. لكن هناك دليل الاثنين يعتمدوا على البعرة تدل على البعير والقدم يدل على المسير، وبيعتمدوا على العقل بالتأكيد. نعم. ماذا عن الملاحظة؟ إن لم أكن فيلسوفا ولم أكن متكلما وأعتمد فقط على ملاحظتي، كيف أثبت وجود الله سبحانه وتعالى؟ هذا هو منهج القرآن الكريم. كما قلت لك الأدلة دي المعقدة مش متاحة للجميع. إنما طريق القرآن الكريم اللي هو طريق الاختراع والعناية أو طريق القصد، يعني هو بيلفت النظر إلى ما حولك ويعني يثير في المشاهد اللي هي بديهية السببية وبديهية عدم اجتماع النقيضين. فيقول لك انظر إلى هذا الكون، يعني فيه حكمة، فيه علم، فيه قصد، فيه ترتيب. والعلماء يعني أبصر الناس بهذا، وخاصة علماء الطبيعة وعلماء الطب أبصر الناس بهذا الكون، لأن الإنسان ده بتكتشف فيه كل يوم عوالم طبعا. مدهشة. وهذا موجود في، سواء كان في البحر، في الجبل، في الشجر، في النبات، في الكواكب، في الذرة، في المجرة، في النفس. تجد يعني عبارة عن سلسلة لا تنتهي ومدهشة من الإتقان، من الحكمة، من الإعداد، بحيث يؤدي غرض معين. لو اختل هذا يعني ذرة واحدة الأمور تتوقف. مثلا قالوا أن الشمس منضبطة يعني بمسافة معينة من الأرض، بحيث لو أن المسافة دي قصرت تحترق الغابات كلها وتتوقف الحياة، ولو بعدت أيضا الحياة تتوقف، ربما تتجمد البحار. والأكسجين مثلا اللي هو الموجود في الهواء بنسبة 21%، أقول لك النسبة دي هي القدر اللازم للحياة. لو يعني قلت تختنق الدنيا، ولو مثلا زادت لا تستطيع أن تشعل النار، تشعل الكبريت ما تولعش. فشوف ده مضبوط مع. فمثل هذه الأمور القرآن يلفت النظر إليها، ثم بعد ذلك يعني يقول لك اسأل من خلق هذا، ففورا العقل يتنبه إلى أن فعلا في إله وهو عليم وحكيم وقادر إلى آخره. فضيلة الإمام، كيف كان أسلوب القرآن في الاستدلال على وجود الله سبحانه وتعالى؟